السلام عليكم ورحمة الله الإخوان. لا حول ولا قوة إلا بالله. كنتهرب هذه أيام أو شهور أنني ندير شي مقطع أو ننتقد شي حاجة سميتها السفارة المغربية. الناس كلها عارفة النقص والأشياء اللي كيديروا وكنتغاضوا عليها، يعني بزاف ديال الحوايج. اليوم اللي خلاني يعني في هاد اللحظات اللي انا كنهضر معكم، قسما بالله العلي العظيم الا كنصوني على ثلاثة ديال الارقام اللي مخصصة بالسفاره وحاطين في الموقع ديالهم ان الخدمات ديالهم من 9 الصباح حتى 3 العشية، دابا 12 هادي. بغيت غير نوجه واحد النداء لذاك الموظف وذاك القنصل وذاك السفير، يعرف باللي المواطن راه ما هزش ديك يعني ما هزش ذاك الهاتف يتصل به الا وانه محتاج له في ذاك الوقت، يعطيه معلومة او لا يسولو على شي حوايج. واش حنا مثلا حنا في المنطقة الشرقية واش نضربوا الكيلومترات باش نوصلوا تما باش نرجعوا على شي حوايج اللي حنا خصنا نسولوا عليهم اولا. غير هادشي اللي بينا. وطبعا هادشي كيتعلق بالجواز السفر اللي هو الرابط الوحيد اللي كيربطنا بكم، وانا كنقولها لكم، جواز السفر الرابط الوحيد اللي كيربطنا بكم، ولا بينا نصيبوه او نجددوه او نعرفوا عليه معلومات كنقتلوا دم وجوهنا ووقتنا والعذاب الشديد باش نوصل لكم. اما شي حاجة اخرى لا تذكر لا تذكر. السلام عليكم.